السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا فيكم في حلقة جديدة من ربرومينيا. أدري صار لنا فترة عن الفقرة وقلنا لازم نرجع لها بشكل ما. سبب غياب هالفقرة هو لأن جدول إصدارات القناة كان مزحوم بخيارات أخرى وما حصلنا فرصة نغطي هالفقرة. عموما خلينا نتكلم عن هالهاك المميز لبرنس اوف بيرجا. طبعا راجعنا برنس اوف بيرجا مسبقا على القناة وهذا الشريط رابطها، وذكرنا أن هاللعبة عندها العديد من النسخ، وركزنا على النسخ المنزلية على الأجهزة المعروفة. النسخ المحمولة نفس الجيم بوي ما كانت بنفس سلاسة نسخة الدوس وحتى نسخة الانيس المنزلية، وذكرنا الأسباب المراجعة مسبقا. نسخة الجينيسيس كانت جميلة مظهريا، لكن مشكلتها هي الأخرى هي الانبوت ديلي أو تأخر الاستجابة بالتحكم. التحكم ما يستجيب بشكل جيد خاصة في وضعية القتال. نسخة السيجا سي دي ممتازة رغم التمثيل الصوتي السيء فيها، بس هي نازلة على جهاز مش الكثير امتلكه. نسخة السوبر نينتندو هي الأقوى على الإطلاق لأنها بمثابة ريميك أكثر من كونها نسخة مستقلة، فيها مراحل أكثر، رؤساء أكثر، غرف أكثر، بالإضافة للساوند تراك الأسطوري جدا. رغم إني أشوف هالنسخة أسطورية ومن أقوى ألعاب الجهاز، لكني لاحظت أن البعض عنده مشكلة وياها. هم شافوا الصعبة بالمقارنة بالنسخة الأصلية واللي هي الدوس، رغم إني أشوف أن صعوبتها مش تعجيزية، بس في النهاية في ناس ما حبوا صعوبتها. وهالنسخة فيها تحكم جدا ممتاز وسلس بشكل رائع، وهالنسخة نفس نسخة الدوس من ناحية السلاسة، ولهذا في هاكات كثيرة جدا لنسخة السوبر نينتندو. لكن الهاك اللي راح نغطيه هني هي نسخة الذكرى 30 سنة، واللي هي موضوعنا لهالحلقة. هالنسخة من تهكير شاوينج ونزلت السنة اللي طافت، لكننا شفنا نسخ محسنة مسبقا. عموما فكرة هالهاك هو الاحتفال بذكرى 30 سنة على مرور اللعبة الأصلية، وفوق هذا قرروا يخلون نفس اللعبة الأصلية في كل شيء. يريدون يعطون مالكي جهاز السوبر نينتندو تجربة حقيقية حق النسخة الأم. النسخة حتى مش بس معدلة من ناحية تصميم المراحل، هم حتى عدلوا على الألوان والشخصيات والمراحل بحيث إنهم يبونها يخلونها مقاربة للنسخة الأولى الأم. لاحظوا لون ملابس الأمير كيف خلوها بنفس ملابس نسخة الدوس. يشوفوا حتى بار الطاقة اللي صار على شكل أسهم نفس اللعبة الأصلية بدال الغرش أو القنينات اللي كانت بنسخة السوبر نينتندو الأساسية. الموسيقى شلوها بشكل تام، وانا اتفهم هالشيء ككونهم يبونها نفس نسخة الام بالضبط، وهم حطوا حتى الحان نسخة الدوس يوم تخلص المراحل وتهزم الاعداء وغيره. على طاري الاعداء، ملابس الاعداء حتى هي الاخرى مطابقة لنسخة الدوس، وهذا شيء جميل جدا. للعلم هالهاك مش مشابه لنسخة الدوس في كل شيء، هم حتى غيروا في الوان مراحل الاخرى من باب التنويع، وهي مجرد اضافة بسيطة زيادة عن النسخة الام. هم شافوا نسخة الجيم بوي كيف مميزة من ناحية تلوين المراحل، فقالوا هم بيحطون هالشيء بهالهاك. حتى في خلفيات جميلة ومميزة مو موجودة بالنسخ الأخرى، مما يعطيها قيمة إضافية أكثر. بصراحة من الأشياء اللي فاجأتني بهالهاك إنهم قدروا يردون الأشياء المقطوعة في نسخة السوبر نينتندو الأصلية. اللي لعب النسخة الأصلية من السوبر نينتندو بيعرف إنها مخففة من ناحية العنف، شالين الدم بشكل نهائي، وحتى يوم شخصيتك تموت تختفي الجثة. أنا أقدر أفهم هالشيء ككون نينتندو متشددة من ناحية العنف والدموية، لكن في هالهاك هم رجعوا الدماء يوم تقتل الأعداء، سواء بنزال بالسيف أو عن طريق إيقاعهم بالفخوخ. حتى إذا أنت مت وطحت بالأفخاخ بتشوف الدماء على الأمير، والجثة ما تختفي مباشرة نفس نسخة الدوس. عدد المراحل وهو الآخر تم تقليصه بعدد مراحل النسخة الأم. باختصار خلوا هالهاك مطابق للعبة الأساسية اللي نزلت قبل 30 سنة. السؤال هو كيف مستوى هالهاك لو قارناه بالنسخة الأخرى الرسمية؟ بالتأكيد هذا أفضل منهم بكثير، لأنه سلس جدا في التحكم وكأنهم مسوين بورت مباشر نسخة الدوس على جهاز السوبر نينتندو. ونفس ما قلت مالكي جهاز السوبر نينتندو بيحصلون على تجربة للعبة الأصلية، وأشوف إن هذه أقوى نسخة إذا الواحد يريد يلعب اللعبة الأصلية، وأنصح فيها. بس تبون الصراحة، أنا عن نفسي أنا أنصح أي شخص اللي يلعب نسخة الدوس إنه يعطي فرصة حق نسخة السوبر نينتندو الغير مهكرة أو النسخة الأساسية بمعنى صح. هذه نسخة بمثابة ريميك للعبة الأصلية، بحيث إن فيها مراحل أكثر وغرف أكثر ووسائل أكثر وحتى بيئات أكثر. وسبق وذكرنا هالشيء، غياب الدماء ما يأثر بأي شكل على التجربة. أنا أحب نسخة السوبر نينتندو الأصلية أكثر، لكن ما زال عندي وفاء كبير لنسخة الدوس ككوني لعبتها في صغري، وهالهاك عيشني نفس التجربة اللي عشتها بالماضي. على كل حال راح أحط رابط الباتش في صندوق الوصف تحت، لأن للأسف النسخ الملموسة من الهاكات صارت ما تتحصل، نظرا أن الشركات قامت تقاضي الأشخاص اللي يبيعون النسخ الملموسة نفس نينتندو وعلى شاكلتها. عموما هذا كل شيء بخصوص الهاك، وشكرا لكم على المتابعة.